لا يتناهون عن منكر فعلوه، ومنكراتهم تبدأ من أعلى المنكرات وأكبرها، وهو الشرك والكفر، ثم ما دون ذلك من أنواع المنكرات وعظائم الذنوب. فكانت حالهم مع العصيان الذي هم عليه لا يتناهون عن منكر فعلوه، يجاهرون بالمعاصي والمحادة لله ولأمره وشرعه سبحانه وتعالى، ورضوا لأنفسهم بهذه الحال، ولا ينهى بعضهم بعضا عن ذلك، فينهى بعضهم بعضا عن ذلك، عن هذه الأفعال الشنيعة. قد كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون، ليساء الصنيع صنيعهم وبئس الفعل فعلهم، لبئس ما كانوا يفعلون. ترى كثيرا منهم، ترى أيها النبي المعني المنافقين في زمان، أو يكون الحديث عن الأسلاف، ترى كثيرا منهم. ولهذا الرؤية هنا ترى هل هي قلبية أو بصرية؟ إن كان المعني الأسلاف فهي قلبية، وإن كان المعني المعاصرين في زمانه فهي بصرية. كان المعني المنافقين في زمانه عليه الصلاة والسلام فهو العين البصرية، وإن كان المراد الأسلاف فالمراد ماذا؟ القلبية. قال ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا، يتولون من الولاة، يعني يوالون الذين كفروا، والمراد بالكفار يعني المسلمين كفار.